الفيديو هذا غادي نبارطاجي معاك واحد السر علميا غادي يبدل لك حياتك الا طبقتيه ويخلي النهار ديالك يدوز واعر. تمرين بسيط، بغيتي انت تحس بالهرمونات السعادة يتدفقوا فيك وبغيتي تبقى النهار كامل motivé، هو انك بغيتك تعرف واحد ال plan ان ماشي النفسية ديالك اللي كتاثر على لغة الجسد ديالك. كيفاش؟ راه ماشي حتى كتكون معصب عاد غدير واحد الجلسة خايبة، لا، لغة الجسد ديالك هي اللي كتاثر على النفسية ديالك. كيفاش؟ راه شتي في اللحظة اللي تبقى جالس وتكون جالس عادي وتغوبش من الداخل احاسيس خايبين ومبعثرين. تمرين بسيط، رغم الاكتئاب، رغم يكون عندك مشاكل، غيخليك مع برا بالناس غادي تكون à l'aise والناس غادي يحبوك وفي النفسية ديالك غادي تبقى بخير. هاد التمرين هذا الا طبقتيه، واحد الشلال عندنا هنا ديال هرمونات السعادة، الا طبقتي هاد التمرين داك الشلال كيتحل وكيتدفقوا فيك هرمونات السعادة. شنو هو؟ هو فقط غير ابتسم. غير ابتسم. شتي فاش كتبتسم وكتضحك، واخا ما يكونش علاش كتبتسم، يبقى تبتسم. طبق هاد التمرين، في اللحظة اللي كتبتسم الهرمونات السعادة كيتدفقوا فيك، الهرمونات السعادة كيتدفقوا فيك، كتولي واحد الانسان ايجابي مع الناس برا، كلشي كيبغي يهضر معاك، كتولي اجتماعي، كتولي كتضحك، كتولي كتحس براسك motivé، الطاقة، الحماس. علاش؟ لغة الجسد ديالك كتكون لغة الجسد ديالك كتاثر على النفسية ديالك. شي غير في قهوة الا كنتي جالس ومعصب في النفسية ديالك غتبقى ماشي بخير. بغيتي الثقة في النفس وبغيتي تحس براسك à l'aise، ابتسم ودير واحد الجلسة اللي هي ايجابية وهز كتيفاتك للسما وجلس بخير ومرتاح. ماشي كتيفاتك للسما زعما راه غادي ديرها، لا، جلس جلسه زوينة. في اللحظة اللي كتجلس جلسه زوينة وكتبتسم واحد الابتسامة زوينة، هادشي كيأثر على النفسية ديالك وكيخلي هرمونات السعادة متفقين فيك. واخا يكون عندك مشاكل، واخا يكون عندك ما نعرف، جرب هذا ال plan وغترد عليا، حيت علميا هذه علميا ماشي كندوي من فراغ، علميا اي لغة الجسد كديرها كتاثر على النفسية ديالك. لهذا حاول ديما لغة الجسد ديالك تكون زوينة، تكون ضاحك، تكون مبتسم، جلسه زوينة، تكون متفائل، تكون حركي. هادشي كيأثر على النفسية ديالك.